احنا كما كيفاش تعاملنا كيما تم تعامل اي فريق يجي يزور تونس. قبل كل شيء ثم صوره نتاع تونس، ثم صوره تاع النادي الافريقي. c'est pas le premier ni le dernier match اللي تخرج فيه النادي الافريقي فريق في مسابقة افريقية. اللي صار bon يصير في عده ملاعب، معناتها يصير علينا احنا وعلى غيرنا. تعاملنا معاه، peut-être كان حافز ايجابي باش نقدموا الاولاد مردود طيب، وكانت اكثر motivation. peut-être ما نحاولوش نعطيهم cet atout. احنا في المقابلة هذيا لقاو donc toutes les commodités نتخيل اللازمه. بعد في ال terrain في 90 دقيقة فما حديث اخر، هذاك بطبيعة الحال الاجدر باش نعاودوا باش نوظفوا كل الوسائل اللازمة والمشروعه. انا نعتقد كيف كيف كيما احنا كيما جمهورنا، c'est pas la première confrontation africaine اللي يحضر فيها في استاد، فجمهورنا يعرف مليح زاد شنو هو اللي يضر جمعيته وشنو اللي ينفع جمعيته. جمهورنا انا متاكد من اليوم نقول لكم اللي جمهورنا باش نشوفوا معناتها باش نشوفوا ال curva nord. وحشنا عندنا معناتها من ماي معناتها ما شفناهاش، وباش تكون هي معناتها vraiment le jour numéro 1، معناها مش numéro 12 غدوه ان شاء الله. وما ماناش متقلقين من الناحية هذيك. الجمهور يعرف اللي واللي عليه، ما حتى حد ما يعطيه دروس، يعرف بالكدا. لكن احنا من دورنا الاداري باش نعاودوا نذكروا وكهو، معناتها مش ندعيو اكثر من نذكروا وكهو، لكن نعرفوا الجمهور اللي باش يكون غدوه باش يكون vraiment سند رقم واحد للنادي، ورغم مساندتنا الكلنا لقضيه عمر العبيدي، ولكن نعرفوا l'importance على المقابلة تاع غدوه. ان شاء الله نكونوا كل مع بعضنا. هذا le message public، supporters، معناتها supporters، joueurs، administratif، entraîneur، الناس الكل نكونوا مع بعضنا ان شاء الله باش نحاولوا نتخطاو الخطوة تاع المقابله. صحيح تعرض لوعكه صحية وتم نقله لمصحه خاصه، وهو توا معناتها في المصحه. donc باش نقول لك شنو النوعية نتاع الوعكه ما نجمش للامانه، خاطر اول حاجة مانيش من الميدان، وحتى le staff médical ne s'est pas prononcé في ال clinique. donc ان شاء الله بحول الله donc en tous les cas لاباس، لكن ما نعرفوش par rapport لغدوه sa présence ولا لا. الاكثرية نقول لك معناتها من توا يصعب شوية باش يكون هو على البنك مقابله غدوه. وكهو donc نتمنوا له قبل كل شيء شفاء العاجل وصحة الناس قبل كل شيء، ونهنيو عائلته ومعناتها نطمنوهم بين ايادي امينه هنايا وكهو. ان شاء الله ما ثم جديد اكيد باش نهبطوا communiqué par rapport. بالنسبة لنا اللي كونه قبل كل شيء ساعة حظ موفق المنتخب الوطني التونسي اللي باش يشارك في كاس عالم في بلد عربي، نعاود نذكروا اللي هي donc فرصة pour bien s'illustrer ونوريو المكانة اللي عليها الجمعيات والملاعبيه التوانسه. c'est une compétition اللي جات بعد مواسم صعيبه، donc حسب راينا on doit profiter، وزعما نشجعوا كافة القائمة اللي مشات، لاعبين الكل. هذا من واجبنا الكل كتوانسه، كلنا معناتها مع المنتخب الوطني التونسي. تبقى من بعد جزئيات بالنسبة للنوادي، وهذا عادي لكل نادي فهم يدافع على الملاعبيه اللي ينتميوا له لاسباب مشروعه وغير مشروعه ولا منطقية وغير منطقيه، كل واحد كيفاش يراها. لكن بالنسبة لنا احنا نرتئي اللي دعوه خاصة خلينا نقول لك تاع معز حسن ما معناتها بالحق ماهيش مزية، c'est le gardien numéro 1 تاع تونس وقت اللي عمره 23 سنه، اللي هو عمل معاها كاس العالم 2018 و la grande prestation ضد l'Angleterre، ضد la grande Angleterre تاع وقتها، la grande prestation. عمل معاها نصف نهائي كاس افريقيا اللي هي ثاني اللي هي احسن performance عملتها تونس منذ 2004، وفي les prolongations جبت بلاتي كانت تهزك النهائي. عمل ما كان هو الحارس الاول تاع المنتخب الوطني التونسي في نهائي بطوله عربية ما عندهاش عندها اقل من عام. تونس تكلاسات قبل مصر، قبل المغرب، قبل قطر بطل اسيا، قبل الامارات. هذا كل ذكروا به الناس في المسابقات هذه الكل كان معز حسن هو الحارس رقم واحد تاع المنتخب الوطني التونسي. حسب راينا ويقيننا زاد اللي صارت حمله ممنهجه على الوليد بعد نهائي بتاع الجزائر، حملوه الكل معناتها مسؤولية الهزيمة اللي احنا معناتها حتى techniquement حتى اي واحد يتابع كره القدم y avait pas une bourde معناتها du gardien، مشات على روحها. لكن اللي بهت اكثر اللي كان حارس رقم واحد في اكبر التظاهرات الرياضية تاع المنتخب الوطني التونسي، ثم في ظرف اسبوع اصبح الحارس رقم خامس، ثم اصبح معناتها ثم جدال على امكانياته ولا لا. معز حسن يبقى الحارس رقم واحد حسب راينا احنا في تونس، مع احتراماتنا كافة الحراس الاخرين اللي قدموا في اداء ممتاز وكل. لكن معز حتى بالارقام عملناه في البطولة تاع تونس على 17 مقابله عمل 10 clean sheets، قبل 9 اهداف. ما نظنوش هذوما الكلهم جاو du pur hasard، و les performances اللي عملهم مع المنتخب ما نظنهمش كانوا جاو du pur hasard. بقية اللاعبين بطبيعة الحال نادر الغندري c'est un joueur confirmé de l'équipe nationale، يحب يقولوا اللي يحبوا، il a été l'homme du match في المقابلة الفاصلة اللي في باماكو. كهو après نجموا نتكلموا اذا كان ثم ملاعبيه كنا نتمناو كانت تكون ثم لفته بعض الشبان، خاصة ادم اللي يلعب في ثلاثة منتخبات. ثم حتى ملاعب تونسي يلعب في ثلاثة منتخبات، اللي ادم اللي était surclassé باش يلعب معناتها dernier match décisif مع les U20 ولعب dernier match décisif تاع les 23 كهو.